بزاف ديال الناس كيعجبوهم هذا النوع ديال الحلقات، ولكن عندهم مشكل مع السداده اللي هي كتحل ليهم وكيطيحوا لهم الحلقات. في هذا la vidéo مجوهرات ماجستيك غادي تعطيك الطريقة الصحيحة باش تلبسي هذا النوع ديال الحلقات، وغادي نقدموا لكم جوج طرق باش تحافظوا على السداده باش ما يطيحوش لكم الحلقات ديالكم. الطريقة الصحيحة باش نسدوا الحلقة ونحلوها من اول استعمال، كما كتشوفوا هذه الحلقة راه فيها واحد ال filetage، يعني السداده ما كنحاولوش نجروها، خصنا ندوروها حتى كتحل. وملي كنبغيو نسدوها بالاتجاه المعاكس كندوروها في الاتجاه المعاكس حتى كتسد. يعني والطريقة الخاطئة في السداده، يعني الاغلبية ديال الناس كيشدوا هاد السداده كيوركوا عليها، يعني هذاك ال filetage كيخسر. يعني بالنسبة لهاد الحلقة هذه، هاد الفرده هذه مع اللبس تقدر تطيح لينا. الا كانت عندك السداده بحال هذه وكطيح لك من الحلقة، غادي تاخذ ال colle اللي كتكرم دغيا، غادي ندير واحد النقطة هنا وغادي ناخذوها بال filet ونحاولوا نعمروا بها هاد البلاصة ونخليوها تتكرم ونمسحوها ونركبوا الحلقة ديالنا بسلام. الطريقة الثانية اللي فايت ذكرنا بها في واحد la vidéo اخر، غادي تاخذ السداده تحطها فوق شي بلاصة قاصحة وتاخذ شي عمله نقدية تحطها فوق منها وتورك عليها بشوية وتاخذ السداده ديالك وتركبها في الحلقة بنجاح. هاد المعلومات اللي قدمت لكم هي معلومات جد بسيطة، ولكن كاينين الناس ما عارفينهاش. ما تنساش دير.